راكم ملاح؟ طرق طرق طرق. واش نحكي لكم يا البنات، اليوم داني لل restaurant تاع الزواخه، خلص لي بيتزا وقال لي المرة الجاية خلص لك frites omelette. زي مع المشرار خلص لها بيتزا. معليش. الو، على بالك بلي اليوم كاع راهم حاسديني كي شريت لي les cadeaux، كي خلصت لي هذيك البيتزا. اي مع الحلاب شرا لها les cadeaux. سوسو سوسو يا سوسو، هيا بنتي روحي نديرو la liste تاع العرس. هاني جاية بابا، هاني جاية. مبروك عليك يا بنتي. واش سوسو يا اخي تعرضي صحاباتي اللي تفاهمنا عليهم؟ لا لا، نعرض غير اللي نعرفهم ويحبوني. اكيد تعرفي الكاطو ما يكفيش، درنا قصقص. تتمسخري بيا سوسو؟ نيالك يا راجل، تزوجتي خيرك فرحان. يا وش من الفرحة، وش من الفرحة، وش من الفرحة. هبلتني هبلتني، ملي ندخل هي غير جيب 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 جيب، كلات لي راسي. وراه ال cadeau وراه الزيت وراه القهوة. خليكم عزاب خير.